في حالة الطقس تتوقع المديرية العامة للأرصاد الجوية في نشرة إنذارية من مستوى برتقالي أن يكون اليوم الطقس حارا بكل من أسزاق، طنطان، بوجدور، بالعيون، بطرفايا وأوسرد، وأيضا بوادي الذهب وقلميم، بتزنيت، بشتوكا، إتباها، تارودانت، إنزقان، إيت ملول وأكادير، الدوتنان، حيث تتراوح درجات الحرارة بين 34 و 37 درجة. فيما غدا الأربعاء موجة الحر ستهم عددا من مناطق المملكة، بالأخص بالسهولة الأطلسية، بدكالة، بعبدة، الحوز، برحامنة، بسوس، ماسة، وبالأقاليم الجنوبية.